فوقت ما كنتشهى شي حاجة تكون بنينه ل goûter، كنوجد هاد الكيك اللي بلا دقيق، كتجي ساهله وبنينه. المقادير مضبوطة غتكون مكتوبة لتحت، وفي بلاصة دقيق كندير البسكوي حتى هو، غنخلي لكم شحال ديال البسكوي كندير، وكندير هنايا الكاكاو في الاخير والخماره، وكنطحن الكل في الخلاط الكهربائي. بعد ما كنطحنو كناخذ هنايا واحد ال moule اللي كندهنها بزبده وكنرشها بالدقيق وكندخلها الفران. وفي هذا الاثناء صونا عليا ال livreur ولقيتو جاب لي la commande اللي شحال وانا كنتسناها، واللي اكثر حاجة محتاجه في نظركم شنو هي؟ وصل لي la commande حتى الباب ديال الدار حيت كانت ثقيلة عليا. وهنايا ما قدرتش نصبر حتى يجي راجلي ويحلها ليا، بديت حل ما تحل حل ما تحل. vraiment كان هادشي bien emballé la commande ديالي، وهما هاد الطبيلات هنايا. صافي سخفت هنايا بقوة الحلان حيت داكشي تبارك الله كان emballé مزيان، ولكن ما نفكاش. نضت عاوتاني كملت، وهنا كندير لكم واحد التحية نضالية. هنا غير بداو تيبانوا ليا les tables، صافي تحمست وكملت كلشي. شوفوا ليا داكشي كيفاش كيجي غزال بزاف. بالنسبة لهاد les tables خديتهم من عند la page كمال ديكو، غنخلي لكم ال tag ديالهم لتحت. كيجيو ثلاثة ديال الطبيلات، وحده marbrée وجوج ديال noyer، كتحطوهم كيف ما بغيتو. كتجي فيهم هكا هاد la bande هكا في الجناب، soit ديروا ال marbré الوسط هكا وال noyer ديروهم في الجناب، soit ديروا العكس. انا حطيتهم بهاد الشكل، حمقوني، جاو غزالين هكا، وحتى في المنظر ديالهم زوين ومتيولين هكا في الحطه. انا غادي نخلي هنايا جوج في ال séjour، والصغيرة غادي نديرها في الصالون، غنديرها على شكل طابوغي. صافي هنايا من بعد ما خرجت الكيك من الفران سقيتها بالقهوة ودرت لها ال dessert ديال الشوكولا وشوية الكركاع من الفوق. جيت هنايا صوبت واحد البريق ديال القهوة وحطيته هكا فوق الطبيله مع باقا فرحانة بها. قطعنا الكيك وكليناه، وشوفوا لي الكيك كيفاش كتجي خفيفة وبنينه بزاف. جربوها وردوا عليا الخبر وقولوا لي كي جاتكم الجليسه الجديدة ديالي.